السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. قال لي مش هما دول اللي فضلتيهم عليا؟ يا رب ترجعي بايدك فاضيه. انا ما فهمتش عن ايدي فاضيه. قلت له يا احمد انا خلفت. قال لي ايه؟ مبروك. وبعدين قال لي مبروك، يلا بقى نعمل دي ان ايه. فكان بيجي لي وقت وحياة ربنا من الزعل كنت بخاف انام ما اقومش. كنت بخاف عشان عندي ولاد، فبفضل صاحيه مش قادره ان انا انام. انا شفت ايام وحشه قوي بس كمان ما اشتكيتش. يعني كنت بحبه، يعني اصل الحب ده احلى حاجه في الدنيا. وبعدين انا مش معاه سنه ولا اتنين، احنا اتجوزنا. انا تعبت ازاي. انا والله العظيم والله العظيم والله العظيم وحياه ولادي لما بتمنى في الدنيا غيرهم. انا كنت ببقى قاعده بيبعتوا لي ناس يكتفوني عشان اغير على الجرح. مش عايزه امشي، خايفه امشي حد يجرى له حاجه، ابقى قعدت معاهم مده اكتر، ابقى شفتهم اكتر، ابقى حاسه ان انا ما قصرتش معاهم. الدكاتره هناك كانوا فاكريني مجنونه. على فكره ما كنتش متضايقه، والله ما كنتش متضايقه. انا بس الكلام اللي كان بيتقال كان وحش قوي، ما يخصنيش ولا من قريب ولا من بعيد. انا عايزه اطلب منه حاجه، ارجوك كفايه غلط فيا، يعني كفايه البرنامج اللي انت طلعت فيه وقلت انا ما بتكلمش في اعراض. وكان ردي وقلت ان دي يا جماعه اعراض وما يصحش ان انا اتكلم فيها. فدي نمره واحد، دي اعراض وفعلا مش هتكلم فيها. نمره اتنين، انا ليا صور مع كل زمايلي في الفن، في شغل وفي خارج الشغل. نمره ثلاثة، يعني لو اقسمت بالله مثلا ان هو ما كانش فيه لا هاني مون ولا كان فيه جواز ولا هل ده هينهي الموضوع؟ اقسم بالله ما كان في حاجه من دي. انما ده مش هينهي الموضوع. واقسم بالله العلي العظيم انني لم اتزوجها لا رسميا ولا عرفيا ولا شفهيا ولا ثانيه، وان شاء الله معاها وان شاء الله يكون معاها 100 حكم و100 شهاده ميلاد، برضه مش ولادي بس. وخلاص، وهنا وخلاص، وهنا وانتهى الموضوع. هو خلص هنا، خلص عند الكلمه دي، خلص، انتهى تماما. انت عارف يعني ايه